تشوفني تخابرني اجيها لو بهونغ كونغ. ابو حيه، ابو حيه، تسمح لنا هاي ننزلها على الفيس؟ نزلها مو على الفيس. ها. وديها لوس انجلوس، شنو؟ واحنا اهم شيء يريدك ما تزعل. لا، ما ازعل. اي، يعني احنا ما نريدها بس بالتليفون. لا لا لا، ما احنا نريد أزعل. ننزلها، نريد نسمعها. البلد يريد ديمقراطيه. قالوا هذا البلد العراق، قالوا راح صدام راح يصير بلد ديمقراطي، صح؟ شفنا شيء ما شايفينه، وشفنا فلوس، وشفنا satellite، وشفنا سبليت. كان ارقى بيت عنده صوبه مال علاء الدين. هسه كله سبالت، حار وبارد. هسه النوب جايين الحمام الشرقي والغربي. المطبخ الصيفي والمطبخ الشتوي. هاي النوب منين جبتوها؟ قبل هو جذع وطباخ بيه ام العينين، زين. هو غير طورت العالم. طورت أي، العالم. طورت. ليش هسه بغداد من تروح لبغداد تقعد ببرج السعدون، تقعد بالكراده، تقعد موجود. موجود البيره، موجود العرق، موجود انتم مو تقولون ديمقراطيه؟ ليش بغداد حلال، احنا حرام؟ حللوا، فتحوا لنا بار، سووا لنا كاتينه. عم مالك كنكوات، حطوا لنا يا ابو خستاو وخلي يبيع واحد بينا حتى نشتري منه، مو ملينا. والله ابو حي نجيب القوطيه، نحير وين نشربها. ليش؟ نحير وين نشربها، ندور بطل البيره. مكان ندور. بطل البيره ب1000 ببغداد، هنا ب 4000. قوطيه الويسكي ب 750 ببغداد، نشتريها ب5. ليش؟ انت مو تقولوا انت شو تريد؟ هذا جامع وهذا ملح، انت شلك علاقه؟ انا ما اريد اصلي، جهنم مو تريد حطب واحنا حطب، شلكم علاقه؟ كافي، مللتونا وجزعتونا، سووا لنا صوره حال. ابو حي مشكور ورحم الله والديك. أهلاً وسهلاً. ازعجناك واسفين على الازعاج. علي ما زعجتني بويا، قابل. رحم الله بطيتك والديك. الكشين. يلا.